أمي، أنا ذا أجيئك حاملا حبلي السري ملفوفا بذات الخرقة المقطوعة من ثوبك المعطر بالسعد والحناء. أمي، أعترف إليك بأن انهزمت، انهزمت على أرض صار طاس ميزان العدل فيها خوذا للمحاربين. أرجوك مدي يدك على رأسي، تمتمي بالكلام الذي تنام من أجله الوحوش. دليلول يا الولد يما دليلول، عدوك عليل ساكن الجوش.